راحب الوفاء نذني عقب مشاري والهدف ضيبانا من داني العالم من قصيرة. ويا مرحبا عن ضيفنا وعيان معاوية ناصر سعد نصيرة يا بكر راحب من تشوف عيان والعود الأزرق مشحن بغيرة. وانا هبطت السلوك في عرفان لقيت من ذو ضحكة مغيرة واللي احتمال موقف وجه برهانة كل ولد هدتي يبنين ومن لا عشر خيله وسد نسنانه ما ظل فلسان العدا يدميها بعد القصيد يشوقنا بنيانه لا شك يدقن قوسها بريها. الساكن باسم الادب والوانه وقرابها التاريخ يا بريها والرجل يكشف محتواه لسانه ولينقل شخصيته يبديها. كم غرقنا مظهر عظيم شانه وذري الشيخ يحاول يضويها وكم كانت تنترمى بلي خان من راس طبل ما عرف تاليها وخير عم احضله حضران والكلمة الشيخ لابد الرعيها والصبر مفتاح الفرج وعنان وبيض النواية مضية ناويها والطيب من يملك صهوة حصان يملك قلوب الناس من دانيها والبوطة وحالية اتمان صدع على خير البشر هديها.